حرب واحدة في اليمن اتسببت في أسوأ أزمة إنسانية في العالم، وحرب واحدة في سوريا اتسببت في أصعب أزمة لاجئين في التاريخ، وحرب واحدة في السودان قسمتها لجزئين للأبد. وإحنا من كتر ما اتعودنا على الحروب في نشرات الأخبار بقينا ننسى نسأل الأسئلة البسيطة: ليه كل الحروب دي عندنا؟ ومين أصلاً اللي بيحارب؟ اللي أنت ما تعرفوش إن دي الطريقة الجديدة اللي بيستخدمها الدول الكبيرة علشان تحارب بعض، طريقة قاسية جدا وخطيرة جدا جدا. ليه؟ لأنهم بيستخدموا صراعات تانية في بلاد تانية علشان يحاربوا بيها بعض. وأنا مالي يا لمبي؟ الحرب بالوكالة مميتة ومعقدة لدرجة إنها صعب إنها تهدى أو توصل لسلام أساساً. والنهاردة الحرب بالوكالة بقت قوة أساسية بتعيد رسم الخريطة السياسية في العالم كله. بس عارف إيه اللي يزعل أو يخض أو يصدم؟ إن رغم إن دي حقيقتها إلا إنها بتظهر في الأبحاث والداتا والإعلام على إنها حرب أهلية، زي الحرب الأهلية الرواندية والحرب الأهلية السورية والحرب الأهلية السودانية والحرب الأهلية اليمنية اللي هنتكلم عنها بالتفصيل في الحلقة الجاية. النهاردة عاوزة أفهم معاكم إيه هي الحرب بالوكالة، نسافر شوية في تاريخها عشان نعرف إمتى بدأت، بتحصل إزاي، وليه هي حروب مميتة، وليه الشكل ده من الحروب بيزيد في العالم كله خصوصا في منطقتنا. ماذا لو الحروب شكلها اتغير؟ على مر التاريخ لو في بلدين بيتخانقوا مع بعض بينزلوا سوا ساحة المعركة ويرزعوا في بعض، مفهومة سهلة معروفة، والأسباب كانت مفهومة عشان بسيطة. مثلا رغبة دولة من الدول إنها تفرض سيطرتها على المنطقة أو تاخد ثورات البلد التانية، أو حتى ممكن السبب في الحرب تكون خوفهم من بعض، خوفهم من قوة بعض، فعاوزين فرصة عشان يضعفوا الدولة التانية. الأسباب كانت سهلة وبسيطة لحد ما احنا البشر عملنا أصعب وأخطر حرب في التاريخ، في تاريخنا كله. الحرب العالمية الثانية ورتنا اننا بقينا اخطر ومتقدمين اكتر وطبعا مدمرين اكتر بشكل ما شفناهوش قبل كده، خصوصا بعد القنبلة النووية. بعد القنبلة النووية العالم اتغير، لأن حرب دولة مع دولة تانية الاتنين عندهم قنابل نووية ما بقتش أصلا اختيار، العالم هيتدمر. فالحروب المباشرة ببساطة وقفت، بس لسه القوى العظمى شايفة بعضها تهديد ولسه عايزة تسيطر. تعمل ايه؟ بذمتك انت لو مكان القوى العظمى هتعمل ايه؟ هتحارب بشكل جديد. طب تحارب ازاي؟ هدي مثال بعيد خالص بس قريب في نفس الوقت، خناقة كلاسيكية قوي. اختك لبست لبسك، الشاكيت بتاعي فين؟ بس بدل ما تيجي تتخانق معاك انت تروح تشتكي لمامتك، وانت تسمعي كلام من مامتك تعملي ايه؟ ما ترديش عليها، تروحي تشتكي لباباكي. هوب الخناقه تبدا بين ماما وبابا على مشكله مش بينهم اساسا. فهمت الحكايه؟ كده هفهمها لك اكتر. دلوقتي تخيل معايا، ولا تتخيل ليه، ما نبص حوالينا كده هنلاقي الامثله كتير وهندخل في تفاصيلها اكتر بعد شويه. بلد صغيره فيها خناقه شخصيه جدا ومحليه جدا جدا، قول مثلا صراع على الحكم او حزبين بيتخانقوا مع بعض، عادي بتحصل في كل البلاد. في نفس الوقت دولتين كبار بينهم مشاكل، قوم ايه يلاقوا فرصه حلوه في البلد الصغيره دي انهم يحاربوا بعض بشكل غير مباشر عن طريق دعم طرف من اطراف الخناقه في البلد الصغيره دي. يبعتوا بقى فلوس وسلاح وتدريب للجيش، وفجاه الخناقه اللي كانت ممكن تتحل او اصلا ما تكبرش تتحول لصراع ضخم يقعد لسنين كتير، وتبقى دي يا سيدي الحروب بالوكاله. في الحرب بالوكاله عمرك ما تلاقي طرف كده بيحارب لوحده ابدا، دايما في دوله خارجيه او دول بتدعم طرف من جوه، والدول دي او الدوله بيسموها رعاة او راعي، او بالانجليزي باترن. الرعاة بيبعتوا سلاح وفلوس وتدريب للوكلاء او اللي بيسموهم بروكسيز، عشان كده اسمها بروكسي وور، حرب الوكلاء. الوكيل بينزل يحارب على الارض، يعني باختصار في ناس بتحارب على الارض وفي ناس تانية من بره بتحارب بيهم، زي البلاي ستيشن كده. وانت قاعد بتلعب بلاي ستيشن افتكر انك بتحارب حرب وكاله، انت كده بتلعب لعب الوكاله يا صاحبي. طب ليه الباترونز او الدول الرعاة بيدعموا البروكسيز او الوكلاء؟ بتستفيد ايه يعني؟ عشان نفهم الحكايه دي هنروح لسؤال تاني مهم جدا: ماذا لو حروب الوكالة مفيدة فعلا؟ ومفيدة لمين؟ أول سبب بيخلي الدول الكبيرة أو دول الرعاة تدخل في حرب معينة هو محاولاتها المستميتة إنها تضعف عدوها وترهقه في حرب تانية حتى لو مش بجوه بلده. وفي نفس الوقت إيه؟ بص الخباثة دي بقى، يقدروا ينكروا إنهم أصلا اتدخلوا في الحرب. لو احنا ملناش دعوة، احنا قاعدين في بلدنا عادي، ما رحناش في حتة، ما حاربناش في حتة، زي ما ايران بتعمل كده ملناش دعوة، ما بنبعتش أسلحة فحرب الوكالة بتسهل على الدول انها تخرج من الموضوع كأنها ما عملتش حاجة. المكسب الثالث والأهم إنها بتمنع بلادها من الدمار وبتنقذ شعبها من الموت، لكن بتدمر بلد تانية وبتموت شعب تاني. يعني على إيه نلاقي صواريخ مثلا تنزل تدمر في نيويورك، ولا عساكر بيتحاربوا في موسكو مثلا؟ إيه ده ما نخليهم يحاربوا في اليمن ولا في سوريا ولا في السودان ولا في ليبيا، خليهم هم يدمروا بعض كده على حسابنا. من الآخر الدول الكبيرة بتحارب بعضها في أرض مش أرضها، وأطراف تانية هي اللي بتدفع ثمن الحرب والموت والفقر والضياع.
ضايعة، وده بتعتبره الدول الكبيرة طريقة أسهل وأقل خطورة للصراع السياسي في العالم. أقل خطورة ليهم مش لينا، احنا يا عيني عايشين في الخطورة كلها، قاعدين جوه الخطورة. أنا عايزة الأجيال اللي جاية لما تتفرج على الفيديو ده نصعب عليهم. شكل تاني للحروب بالوكالة مثلا إن الدولتين الكبار يدعموا دولتين صغيرين بيحاربوا بعض أصلا، يعني مش لازم تبقى داخلية. أو مثلا لو دولة كبيرة احتلت دولة صغيرة تقوم الدولة عدوتها تحاول تدعم المقاومة في البلد دي. أشكال مختلفة كتير، بس الفكرة الأساسية موجودة دايما في كل الأشكال، هو إن الدول الكبرى بتحقق مصالحها عن طريق دول أصغر وجماعات تانية. إيه العبث ده؟ كل ده بيحصل من إمتى وإزاي؟ ماذا لو الحرب الباردة طلعت سخنة؟ فكرة الحرب بالوكالة موجودة من زمان جدا، بس ما بقتش كده متبلورة وشكلها واضح إلا بعد الحرب العالمية التانية مع بداية إيه؟ الحرب الباردة. لازم نعمل حلقة عن الحرب الباردة. روحوا اتفرجوا على حلقة الحرب الباردة اللي احنا لسه ما عملناهاش، لكن أكيد هنعملها، ويمكن لما انت بتتفرج على الفيديو ده نكون عملناها. دولتين بقوة عظمى كبيرة وضخمة بعد كده هيبقوا أهم رعاة للحروب بالوكالة في العالم كله، الاتحاد السوفيتي والولايات المتحدة الأمريكية. قالوا عليها حرب باردة بس هم شغالين في حرب بالوكالة، فحولوا العالم كله لساحة حرب إلا موسكو وواشنطن. عشان كده اسمها حرب الباردة، لأن هم ما حاربوش بعض بشكل مباشر، لكن اختاروا أطراف في صراعات داخلية في بلاد تانية أصغر وأضعف يدعموها بالفلوس والسلاح والتدريب عشان يضعفوا الطرف التاني وتأثيرهم في العالم يقوى ويكبر. بعد الحرب العالمية الثانية القوى العظمى ركزت على الحرب الصينية الأهلية، وطبعا الولايات المتحدة الأمريكية دعمت طرف والاتحاد السوفيتي دعم طرف تاني. بإيه؟ بالفلوس والتدريب والسلاح. حفظتوا؟ الحرب دي فازت فيها موسكو لما الحزب الشيوعي كسب الحرب وحكم البلد سنة 1949، واللي عملته أمريكا وروسيا في الحرب دي لا يقارن باللي حصل في الحرب الكورية بعديها. مديتيشن عشان نعرف نستحمل باقي الحلقة. ماذا لو كوريا ما انفصلتش؟ كوريا ما كانتش دايما شماليه وجنوبيه، لا ثواني، الحته دي لازم لها خلفيه تاريخيه. وقت الحرب العالميه الثانيه كوريا كانت محتله من اليابان، تاسيمو كاراميسي. بعد ما اتحررت كوريا سنه 1945 روسيا احتلت الشمال وامريكا احتلت الجنوب، واتقسمت كوريا على الارض وفي الفكر. بعد كام سنه سابوا البلد ومشيوا، لكن كوريا فضلت متقسمه مش على الارض بس لكن كمان في الفكر، والشمال بقى تحت سلطه شيوعيه والجنوب بقى تحت سلطه ليبراليه. في سنه 1950 الشمال والجنوب بداوا يتخانقوا مع بعض، بيتخانقوا على الحدود اللي مش بتاعتهم، دي الحدود اللي ثبتها لهم روسيا وامريكا، ودي لعنه رسم الحدود اللي موجوده في العالم كله. يجي حد يحط خط ويمشي ويولع الدنيا بعدين. عشان كده عملنا حلقه مخصوص عن الحدود ومصايبها، روحوا اتفرجوا عليها عشان تفهموا اكتر. وبدات الحرب الكوريه البشعه. الحرب دي ما قامتش كده لوحدها، لا، ستالين والقياده السوفيتيه هي اللي شجعت وكلائها في الشمال يبداوا الحرب دي. دعمتهم طبعا بايه؟ سلاح، فلوس، تدريب، وكمان بقوات تحارب. في الناحيه الثانيه امريكا تسكت؟ لا طبعا، دي دعمت الجنوب بنفس الدعم وزودت عليهم 2 مليون جندي امريكي. روسيا تسكت؟ لا طبعا، الصين اللي هي حليفه روسيا زي ما كنا بنقول من شويه اتدخلت هي كمان في الحرب وبعتت جيشها، وتحول الخليج الكوري لحرب دمار، مش بس بين الكوريين لكن بين اطراف قوى عظمى كل واحد فيهم بيحاول ينشر افكاره على الخريطه. لا لون احمر في خريطه العالم، اين ثورتنا؟ كل ده طبعا طول الحرب وصعبها اكتر. حاجه تانية مجنونه وعجيبه وبنشوفها في حروب الوكاله ان كوريا الشماليه لما بقت عايزه توقف الحرب روسيا ما سابتهاش في حالها، لا دي اجبرتها تكمل. وستالين في برقيه سريه لزعيم الصين ساعتها قال ايه؟ نطول الحرب عشان نهد نظام ترومان في امريكا ونكسر شوكه الجيش الامريكي. ساعات بيكون ده منطق حروب الوكاله، او دايما ده بيكون منطق حروب الوكاله، تسيب بلد كامله بشعبها يولعوا عشان تحرج خصمك، وليه لا؟ ما انت بتحارب في بلد مش بلدك. وفي وثيقه سريه عملها مجلس الامن القومي الامريكي، التقرير ده بيعتبر من اهم الوثائق اللي شكلت سياسه امريكا الخارجيه اصلا، وازاي بتتعامل مع الدول بره في وقت الحرب البارده وكمان بعديها. في 7 ابريل 1950 بيقول ايه بقى التقرير يا سيدي؟ تقديم مساعدات عسكريه موسعه للحلفاء لدعمهم في مواجهه التوسع الشيوعي، يعني اي حد بيحارب روسيا احنا معاه بالفلوس والسلاح. ده الكلام اللي على الورق، لكن لما بنكلم الشعب والاعلام بنقول ايه؟ خش عليا يا ترومان. Peace and preventing war. We shall remain ready and anxious to join with all nations. I repeat, with all nations, in every possible effort to reach international understanding and قالك سلام. دلوقتي بقى عندنا فكرة واضحة عن الحرب بالوكالة، وفهمنا شكلها كان عامل ازاي وقت الحرب الباردة. تعالوا ناخد أمثلة كده على السريع عشان نفهمها أكتر وأكتر. أنا عايزاك تطلع كده خبير في حرب الوكالة. ماذا لو الحرب الباردة طلعت حرب بالوكالة؟ في 1960 أخيرا الكونغو الدولة الغنية بالثورات والمعادن استقلت من بلجيكا بعد 75 سنة احتلال، وهنا بدأت حرب تانية بس مش جديدة علينا. الولايات المتحدة برضو دعمت الثوار اللي كانوا ضد رئيس الكونغو ساعتها اللي هو كان مدعوم من مين؟ الاتحاد السوفيتي. وده
ودخلت الكونغو في حرب اهليه وكل قوه بتدعم طرف لحد ما امريكا فازت ومسك الكونغو ديكتاتور صديق لامريكا. يعني امريكا مش دايما بتحب الديمقراطيه، المهم يكون ولاؤه امريكي، مش مهم ديكتاتور ولا مش ديكتاتور. نيجي بقى لحرب فيتنام اللي بنسمع عنها كتير ونعرف عنها قليل. لو حابين نعمل حلقه مخصوص عن حرب فيتنام قولوا لي في الكومنتات. ولو انت بتتفرج على الفيديو ده مش وقت نزوله يبقى احتمال كبير نكون عملنا حلقه عن حرب فيتنام، روح اتفرج عليها. بس دلوقتي هديكم ملخص عام كده وسريع جدا عن حرب فيتنام. زي الحال في كوريا، فيتنام اتقسمت لشمال وجنوب، الشمال مدعوم من روسيا والجنوب مدعوم من امريكا. وهنا بقى نشوف الجنان الحقيقي، امريكا حرفيا بتضحي باولادها وبتبعت جنود بالملايين. عشان ايه؟ عشان تمنع فيتنام تتحول لبلد شيوعيه. وبعد 19 سنه حرب الاطراف المدعومه من امريكا خسرت وروسيا برضو ما انتصرتش، ودي مش حرب الوكاله الوحيده اللي بتنتهي على ما فيش. تعالوا كده بقى نبص على افغانستان في اواخر السبعينات. الاتحاد السوفيتي طبعا كالعاده زي ما شفنا لحد دلوقتي بيدعم الحكومه الشيوعيه هناك، روسيا بتدعم الشيوعيه، امريكا عكس الشيوعيه بس مش مهم، هي ما عندهاش ايديولوجيه، هي عكس الشيوعيه وخلاص. هم يقول لك ديمقراطيه ليبراليه، كذابين، ما احنا لسه جايبين سيره الكونغو وهم انبسطوا حتى لو كان ديكتاتور. فجاه قامت حصلت ثوره من مين؟ من المجاهدين. كنت فاكراهم زيك كده ناس من القاعده وداعش، لكن لا، هم مش مجموعه واحده او جماعه واحده، هم مجموعه جماعات اتجمعوا عشان يحاربوا السلطه. الاتحاد السوفيتي طبعا بعت قوته على افغانستان عشان تدعم حكومته الصديقه. امريكا تسكت؟ لا طبعا. امريكا عملت اغبى حاجه في الدنيا، لقت ان قواتها مش هتسلك، خصوصا ان هي لسه خارجه من حرب فيتنام، فقالت تدعم مين تدعم المجاهدين وهم هيقوموا بالمهمه. فبعتت فلوس وتدريبات على اعلى مستوى لمين؟ للمجاهدين. يعني من الاخر امريكا اصل وجود التطرف السني في المنطقه العربيه والشرق الاوسط كله، عشان هي اول ما سلحتهم. والبدايه هنا في النقطه دي بالظبط من التاريخ. للاسف خطه امريكا نجحت والسوفييت خرج خالص من البلد سنه 1989. لا ده الاتحاد السوفيتي كله انهار. وبانهيار الاتحاد السوفيتي انتهت الحرب البارده اللي دامت 44 سنه و9 شهور. كده اكبر قوتين في العالم خلصوا خناقتهم، كده بقى الحروب بالوكاله خلصت، صح؟ سامعك وانت بتقول لا، وهو فعلا لا، الحروب ما خلصتش، بالعكس دي زادت. يا ترى ليه؟ ده اللي هنعرفه دلوقتي. ماذا لو العالم كان بيحارب بعض؟ في الحرب البارده شفنا قوتين، امريكا وروسيا، بس دلوقتي دول تانية اتعلمت منهم، ما لقت مصالحهم بتمشي بالطريقه دي، وبقى في قوه تانية مش بنفس قوه امريكا وروسيا، لكن عندهم نفس الفكر في رعايه حروب الوكاله عشان يحققوا مصالحهم، يدمروا اعدائهم ويقووا نفوذهم في منطقتهم. وده معناه حروب تانية شكلها هيبقى عامل زي لبنان في السبعينات والثمانينات، واللي كانت حرب اهليه كان فيها فصائل مختلفه كتير، وكل فصيل فيهم وراه داعمين من بره بيمولوه. اكيد هنعمل حلقه مخصوص عن الحرب الاهليه اللبنانيه. انا حاسه ان البرنامج كله بيتحول لحروب بس هي دي منطقتنا، يعني هنتكلم في مواضيع تهمنا يا لا مش سوري اندمجت. المهم في حاله الحرب الاهليه اللبنانيه كل الرعاة اللي كانوا حاشرين مناخيرهم في الصراع صعبوا الوصول لاتفاق او اي سلام، بالظبط زي اللي حصل في كوريا. مش بس عشان النقاش مستحيل وكل الاطراف دي موجوده في صراع واحد، لكن كمان بشكل اساسي وبكل صراحه ووضوح. الحروب بتخلص امتى؟ بتخلص لما يبقى في طرف او الطرفين مش قادرين يكملوا الحرب، لكن مع وجود كل الرعاة دول لو طرف بدا يقع هيلاقي راعي من بره يدعمه، مش عشان يكسب الحرب، لا، الهدف اننا نكمل الحرب نطولها. ودي بالظبط مأساة الحروب بالوكاله، وفي نفس الوقت السبب ورا زيادتها في الوقت اللي احنا عايشين فيه. اطراف الصراع في حرب بالوكاله دايما بيكونوا في حاله توازن، عشان الرعاة قادرين يدعموا حلفائهم دايما بالشكل اللي يخلي الحرب تطول وتمد لسنين وسنين، لكن دعمهم برضو مش كافي انه يخلي الحرب دي تخلص. مع الحرب الاهليه اللبنانيه بنشوف الحرب بالوكاله بشكل جديد، وبنفهم ان العالم بيتغير من عالم ثنائي القطبين بقوتين بس امريكا وروسيا لعالم متعدد الاقطاب، متعدد القوى ومتعدد الصراعات والحروب. وده اول سبب زود الحروب بالوكاله في العالم، كترة الرعاة. ما شاء الله كلكم عايزين تسبونسر وده اول سبب زود حروب الوكاله، انه بقى في رعاة اكتر، وبالذات في منطقتنا اخر 50 سنه. يعني لو رجعنا للكونغو بعد ما امريكا وروسيا خلصوا عليها في التسعينات، بدات الدول اللي جنب الكونغو تدخل في الصراعات الداخليه اللي جوه الكونغو. كل جيران الكونغو عاوزين حكومه تمسك الكونغو تكون صاحبتهم وتخلص لها مصالحها، فبدات الدول دي تدعم فصائل مختلفه جوه الكونغو. ودعم الميليشيات دي ما بيحتاجش حاجات كتير، شويه اسلحه وتدريب، وفي المقابل تاخد تدخل قوي في الدوله، ويمكن كمان حته ارض، منجم ذهب، او حتى قاعده عسكريه. من الاخر المكاسب للرعاة اكبر بكتير من الدعم اللي بيحطوه في الحرب. عشان كده ده تاني سبب لزياده الحرب بالوكاله في اخر 50 سنه، ان الحرب بالوكاله رخيصه. هي رخيصه فعلا بس انا قصدي موفره اقتصاديا ومش مكلفه قوي على الدول الرعاة، بالعكس ده مردودها كافي ووافي ودافي وحافي ومافي وسافي ولافي حاسه مش هينفع ما نتكلمش عن ليبيا في الحلقه دي. ماذا لو ثوره اتحولت لحرب بالوكاله؟
في 2011 الليبيين صاروا على القذافي واسقطوه عشان يلاقوا نفسهم في حرب اهليه. وهنا يجي دور مين؟ دور الرعاة، عشان يختاروا الطرف اللي في الحرب اللي عايزينه يكسب، الطرف اللي معاه مصالحهم. والرعاة هنا عد معاه روسيا، تركيا، فرنسا، ايطاليا، طبعا امريكا، ومعاهم مصر والامارات وقطر والسعوديه. كل واحد فيهم بيبعت فلوس واسلحه، ومنهم اللي بيبعت ضربات جويه. ما بخلوش في حاجه الصراحه، عملوا كل حاجه عشان يعقدوا الموقف في ليبيا اكتر. وليبيا بعد 14 سنه لسه متقسمه، رغم ان الثوره يمكن كانت حلم جميل ممكن يحول ليبيا لدوله مستقره ومتطوره، بس بسبب حروب الوكاله حلم جميل ممكن يتحول لكابوس ما بيخلصش. خصوصا ان الجماعات اللي بتتخانق جوه الدوله لما بتدور على دعم بتدور على دعم فين؟ اول حاجه بتعملها بتدور على داعمين من بره، واللي بيضيفوا لهم كتير طبعا وبيخلوهم يقدروا يقاوموا ويحاربوا ويواجهوا. وبنفس الطريقه شفنا اسوأ حرب في منطقتنا في سوريا، واللي بدات كثوره على ديكتاتور وانتهت بتصنيفها كحرب اهليه، بعد ما جذبوا رعاة اقوياء دعموا الانفصال والفرقه لمده 13 سنه. ودي كانت اشرس حرب بالوكاله حصلت في منطقتنا، مش بس علشان نص مليون انسان مات او علشان اكتر من 4 مليون سوري اتشرد في العالم، لكن كمان عشان اللي الرعاة عملوه جوه البلد اللي خلت الحرب دي تتوحش اكتر واكتر كل سنه، وتخلي الدكتاتور يزيد في غضبه وقتله، وتدي فرصه للجماعات المتشدده زي داعش تتدخل وتبني دولتها جوه سوريا. عشان كده عملنا عن سوريا حلقتين نفهم فيهم تاريخ سوريا وايه اللي حصل وليه وايه اللي وصلنا لهنا. اتفرجوا عليهم بعد الفيديو. نفس البشاعه بكل التكتيكات الخبيثه بتحصل في السودان بقالها 2 سنين واكتر. حرب اهليه بقت دوليه، خلت الحرب اسوأ واطول بكتير من اللي كان المفروض اصلا يحصل فيها. الدعم السريع دول يعني ما كانش معاهم مدببتين، لان الاطراف اللي بره قوت الاطراف اللي جوه، فبالتالي خلت نفسهم اطول في الحرب. وده الشكل الحديث من الحروب بالوكاله، مميته اكتر واطول بكتير، ومش بتقرب الصراعات دي للسلام ابدا، دي بتبعدها لابعد مدى زي اللي بيحصل في اليمن. لا سيبوا اليمن دي بعدين، دي قصتها قصه، الحلقه الجايه هنتكلم عنها بالتفصيل. الخلاصه، ماذا لو الحرب اللي بتحصل حوالينا ما كانتش حربنا؟ ماذا لو كنا مجرد وكلاء لحروب اكبر بكتير مننا، بنحارب فيها من غير ما نعرف ليه ولا لمين، وبندفع ثمنها بارواحنا وباولادنا وببيوتنا ومستقبلنا؟ واللي بيكسب في الحرب الراعي السبونسر، واللي بيخسر هو الوكيل والشعب والارض. من اول اليمن لحد سوريا، ومن السودان لحد ليبيا، الحكايه مش حروب اهليه زي ما بيقولوا عليها في الاخبار، دي حروب بالوكاله. اطرافها مش بس الناس اللي شايلين السلاح، لكن كمان الناس اللي بعتت لهم السلاح. على قد ما الحروب دي مؤلمه وطويله، على قد ما فيها درس مهم لينا كلنا. الدرس بيقول ايه؟ بيقول اننا لو فضلنا نصدق ان الحروب دي حروب داخليه بين اطراف جوه البلد، عمرنا ما هنفهم الحقيقه ولا هنعرف نوقفها. افتكروا ان الحروب دي ما بداتش في ارضنا اصلا، لكن للاسف دايما بتنتهي فينا. الحرب بالوكاله مش بس سلاح بيغير مصير دول، دي فكره بتقنعنا اننا بنحارب عشان قضيتنا، بس في الحقيقه اننا بنموت عشان مصالح ناس تانية. ولو بتسال انا محتاج اعمل ايه طيب في الموضوع ده كله، فانت محتاج تفهم اكتر، نكسر الصورة السطحية اللي متصدرة لنا ونشوف ورا الأخبار. لو الحلقة دي فتحت عينيك على حاجة، شاركها مع حد مش فاهم ايه اللي بيحصل حواليك. كده أنا اطمنت عليكم، عشان انتوا كده فهمتوا دلوقتي يعني ايه الحرب بالوكالة وخطورتها وأهميتها. واستنونا الحلقة الجاية عشان نتكلم بالتفصيل عن الحرب في اليمن السعيد، لأن طول ما في ناس بتحارب في أسئلة لازم تتسأل. لو حابب تفهم أكتر عن اللي بيحصل في منطقتنا، فمبروك أنت من الأخيار يا علي. تابعنا في الحلقات اللي جاية علشان نفهم أكتر مع بعض، وما تنساش تتفرج على الحلقات اللي فاتت. كل الحب والدعم.